وكبيرا لبعث بما شابه بحرها خصوصا إلى الإمام الكتب الحمد علي بن محمد الهبشي وجميع وتلامذته. نسأل الله أن يغفر لهم ويرحمهم ويغني درجاتهم في الجنة ويدعو علينا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق واجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يطلب يصابه نقبة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد أشرف بدء في الكون أسرى. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد على الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد
يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع من الشمس ما تفرق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وأصل وسهل ما قد تعوض يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وانت من الخير كل مغلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآل ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآل ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآل ومن للحبيب يعشق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بعمل النبي توفق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي حاضرين يعلموا علم اليقين. النبي حاضرين يعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرض الصلوات عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي من حضر النبي خير البشر. النبي من حضر النبي خير البشر وجلاله القمر ونزل سلم عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي من العرب النبي مدح ضرب. النبي من العرب النبي مدح ضرب. الحبيب علي النسب صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس. النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس. النصارى والمجوس أسلموا بين يديه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه.
العين الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين نورهم كالكوكب جدهم صلوا عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلطانه الواضح البرهانه المقصود الوجود كرمه وإحسانه تعالى مدعاه ما شانه خلق الحكمة وتعالى علمه وبسط له من بعد منة ما يأتي في أقداره القسمة وأرسل إليهم أشرف خلقه وأجرى بيده رحمة تعلقت إرادته الأزالية بخلق هذا العبد المحبوب وانتصرت آثار سلفي في عوالم السادة والغيوب وما أجل هذا المن الذي تقرب به المنان وما عزم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل المحمود فتعطل بوجودها الأخلاق الوجود وترز القرآن تبوت العوالم في طراز تقييم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق بعالم قدسه الواسع تجلي القضاء بانتصار فضله بقريب وساشع وله الحمد الذي لا ترى صراط أفراده بتعداد ولا يمل تقرأ وقرأه بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرب بوجود السقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب يا قلب السرور قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا جل من صرف وجودي بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى بالحسن الأقلام قام وتنهى في مجده وتعالى لا غدره الغيور فيما اختلته لبشر كاملا يزيح الضلال وهو من فوق علم ما قد أراته رفعة في صعوبته وكمالا فسبحان الذي أبرز من عدة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويعاق بتعقل معانية الجنان انتسى منه في عالم البطون والظهور ما وجود خلقه النار
فتبارك الله من إله كريم وبشرتنا آياته بذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتنور على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظم هذا من منة تقرب الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على عبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق العبودية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حسبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهرة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي خير الأنام العربي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي خير الأنام العربي صلوا على هذا النبي الحشيم المطالب أما الزكي النسبي من وصفه بالكتب أهلا وسهلا بالنبي
النبي خير الأنام العربي لم يزور هذا النبي من مشرق أو مغرب من لم يزور هذا النبي من مشرق أو مغرب ذنبا له من مذنب معرض للغضب أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي خير الأنام العربي يا ربي إكراما لمن جعلته مكرما يا ربي إكراما لمن جعلته مكرما صل عليه دائما وآله وصحبه أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي خير الأنام العربي اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلم إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين أو وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي تنقل في بروجه تتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قدت الأقدار الأزلية بما قدت وأزهرت من سر هذا النور ما أزهرت وخصصت به من خصصت وكان مستقره في الأسلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في العالم شهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر فتعلقت همة الراكم لهذه الحروف بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب بذلك النور معروف وإن كانت الألسن لا تفي بأصل معشار أوصاف ذلك الموصوف تسويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشراف المخلوقين وما أكرمه الله به من مولده من الفضل الذي أما العالمين وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا التشوق إلى سماع أوصاف فيها العزيمة
ولعل الله يقع به المتكلم والسامع ولعل الله يقع به المتكلم والسامع ولعل الله يقع به المتكلم والسامع ويدخل في شفاعة هذا النبي الشافع ويدركان في رأي ذلك النعيم. اللهم صل وسلم اشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن القلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل بما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحمود الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع وجود خلق بعد خلق فيما حدث وما تقدم. وقد أخرج عبد الرزاق بن نسب سندي عن جابر عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني أن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق شأن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعدد الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أصلته يد العلم القديم إلى من خصصه بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه سر عبد الله فألقاه إلى بطنها وضمنه أشياؤها بمعونة الله محافظة على حقها بالذرة وصونها. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه علما ولا إللا حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضاد فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جوهره
جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور وعلى تنقله في البطون والظهور فظهر الله في الوجود بجد التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حين قرب أوان وجه هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعج. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. والقدرة كشفت غنى هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنبذ الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يطر عنده وادعيه أمة تانيسا لجناب المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فالثروة الذي رتب الله على وضوره وجود هذا المولود فملقى صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. أشرق الكون
رسول الله وسرور القمر تجلى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فرض يا مساني بدا اليوم ضرت واستضيء بجمالي يا رسول الله قام بحسني تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك من البشرى بسعد مستمر ليس ينفع حيث بنا أعطاء جمع محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربكم إذا عبنا بوجودي مصطفى هدي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله يا مرحبا مرحبا بك إنا بك نسعد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا مرحبا جل وبالغ كل ما صار مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا
كي فيه نصعد ونرشد قلبي بلغنا بجاهي في جواري خير معاد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى أشرف رسل محمد وسلام مستنير كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا صلى وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مبين بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين ومن الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولده وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مفتونا مكحولا مفتوعا سرا تولد ذلك لشرف عند الله أيدي القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف أن أم الشفاء رضي الله عنهما قالت لما وجد آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم. قال ثم ألبست ورجعت فلم أنشب وشيئا ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني. ثم عاودني الرعب والظلم والقشعريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى بعثه الله وكنت من أول الناس إسلاما. فكم ترجم السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم واشرب صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا
برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المرتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية وبنشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاد العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عينة الأكلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يسر الخطب كما يسر التقديم فعلي أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولما نزل فكر من دار الرسول محمد الوقود توجهت إلى الله متوسلا بسيد وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ويجعل سعيه فيه مشكورا في عمله محمودا ويتوب عمله في الأعمال المقبولة وتوجهه بالتوجه الخالص والسجن الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود الزابرة ونرى بعزته في خاطره والفرش منه البيوت الغامرة نتوجه إليك بشرف وسائل إليك المسلم عليك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة واستودع أمانتك وهب سرك وهب راية دعوتك الشاملة على بالأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومزهر قاسي في إمدادك في عبادك وساقي قاسي رشادك في أهل بلادك سيد الكونين وأشرف الثقلين عبد المحمود الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة قرابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك هذا النبي الكريم وتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقرباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا وتقبل منا ما تركنا فيه من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من القادرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحكيم المعدين ولأهلك من الحافظين اللهم إنا لنا أطمع في رحمتك الخاصة ولا تحرمنا وزورنا جميلة هي وجدتنا إليك من تحبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين
وتوجهنا به إليك المستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سال والمؤمن بما أمل وأن تجعل من أن نصر هذا الحبيب ووزره وله وظاهره وأما ببركته وشرفه بجهته أولادنا ووالدينا وأهل كتبنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات ودمر الدين القوي في جميع أقطار المنشورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلنا معمورة معنى وسورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المضلين والظالمين وبصر عدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وإن بأيد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في حسن من جميع البلايا واجعلنا يا رب في حسن من جميع البلايا واجعلنا يا رب في حسن من جميع البلايا وفي الإسلام من الذنوب والخطايا ودمنا في العمل بطاعتك وشرك في حكمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا المسلمين المؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب في الأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الفاتحة. الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم ومجد على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه النبي وآله. قال الله تعالى وقل رب زدني علما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم. وقال الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رضي الله عنه ونفعنا به في الدارين آمين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن جابر رضي الله عنه dari sahabat Jabir radhiyallahu anhu beliau mengatakan sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul afdalul dzikri la ilaha illallah rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasan. Telah disebutkan dari sahabat Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya beliau mengatakan aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda afdalul dzikir la ilaha illallah. Paling utamanya zikir adalah la ilaha illallah. Zikir ini termasuk daripada ibadah yang paling gampang tapi paling jarang diamalkan. Dalam Al-Quran sendiri Allah menyuruh kita bukan cuma berzikir tapi memperbanyak zikir. Udhkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Berzikirlah kalian kepada Allah dengan zikir yang banyak dan bertasbihlah kepada Allah pagi hari dan di sore hari. Artinya setiap waktu hendaknya kita penuhi umur kita ini dengan zikir. Di antara bentuk zikir yang mungkin jarang diamalkan yaitu bacaan sehari-hari. Mulai kita doa mau tidur, doa bangun tidur,
habis bangun tidur kemudian dia mungkin memakai pakaian, doanya apa, kemudian masuk kamar kecil, doa apa, keluar kamar kecil, doanya apa, berwudu ada doa setiap basuhan, kemudian doa setelah wudu, kemudian dia sholat sunnah wudu, kemudian dia sholat subuh qobliyah ada doa juga di situ, kemudian sholat subuh, habis sholat subuh ada zikir juga, zikir di pagi hari ada, ya. Kemudian kalau dia keluar rumah ada bacaan keluar rumah, ketika dia naik kendaraan ada bacaan naik kendaraan. Itu semua kalau kita amalkan maka kita masuk kepada orang-orang yang banyak zikir. Ini belum istighfarnya, belum sholawatnya, belum tasbihnya, belum tahlilnya. Sehingga dalam hal ini ibadah yang paling gampang tapi jarang dilakukan adalah berzikir. Dan Nabi dalam hal ini menyebutkan paling afdolnya zikir itu apa? Yaitu la ilaha illallah. Para ulama mengatakan karena kalimat ini disebutkan oleh Nabi adalah kunci surga. Miftahul jannah la ilaha illallah. Dan kalimat ini adalah kalimat yang mencakup segala hal yang berkaitan dengan iman. Sehingga kalau kita mau tahu sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib, yang jaiz terkumpul pada kalimat la ilaha illallah. Karena arti ilah itu yaitu al-mustaghni an kulli ma siwa wal muftakir ilaihi kullu ma siwa. Itu arti ilah. Arti ilah yaitu zat yang dibutuhkan oleh selain dia dan zat yang tidak membutuhkan selainnya. Zat yang tidak butuh kepada selain dia. Allah Maha Kaya. Arti kaya di sini tidak butuh. Allahu ghaniyun 'anil 'alamin. Allah itu Maha Kaya dari seluruh alam. Apa itu alam? Selain Allah namanya alam. Dan muftakir ilahi kullu masiwa. Semua selain Allah pasti butuh pada Allah. Semua selain Allah pasti butuh pada Allah. Sadar gak sadar, walaupun yang bejat, walaupun yang kafir, pasti dia butuh Allah. Sehingga dalam hal ini Allah berfirman, ya ayyuhan nas, wahai seluruh manusia. Artinya mencakup yang beriman dan yang kafir. Antumul fuqara'u ilallah. Kalian semua itu butuh pada Allah. Kalau kita mau tahu kita kapan orang-orang yang berpaling itu butuh, waktu kepepet. Di pesawat sudah hampir jatuh baru ya Allah, ya Allah. Yang rock mini yang jarang sholat semua bilang ya Allah semua. Kenapa? Karena waktu butuh di situ. Kepepet dia, mau enggak? Tapi kalau sudah selamat lupa lagi. Sehingga dalam hal ini zikir la ilaha illallah itu maknanya tinggi. Sehingga disebutkan orang yang dia sering la ilaha illallah dan meresapi maknanya. Karena hakikat al-ilah itu secara terperinci tadi ya maknanya, yaitu al-mustaghni an kulli ma siwa wal muftakir ilaihi kullu ma siwa. Itu kalau dijabarkan itu ada di Asmaul Husna. Di Asmaul Husna itu semua sifat al-ilah di situ. Sehingga zikir la ilaha illallah ucapkan di lisan dan tetapkan maknanya di hati. Orang kalau sudah zikirnya itu merasuk zikir la ilaha illallah, maka dia akan mendapatkan keberkahan besar daripada la ilaha illallah. Disebutkan suatu kali Syekh Sili As-Saqafi, paman dan guru daripada Syekh Junaid Al-Baghdadi, itu beliau melewati suatu kampung yang di kampung itu ada suatu rumah yang terbakar.
Langsung beliau pandang ini rumah yang punya ahli la ilaha illallah. Dibaca la ilaha illallah, langsung pandang nabinya. Yang baca bukan lisan kadab, bukan lisan pembohong. Bilang la ilaha illallah tapi masih mengharap selain Allah. Bilang la ilaha illallah tapi masih khawatir, takut kepada selain Allah. Ini pembohong. Percuma, la ilaha illallahnya nggak ada pengaruh. Paling biar selamat daripada hukum duniawi, biar dia dianggap Islam itu aja. Tapi hakikatnya dia nggak dapat. Sehingga dalam hal ini, di antara fadilah la ilaha illallah, dia penentu orang itu mendapat husnul khotimah atau tidak. Nabi bersabda, man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Siapapun yang akhir ucapannya la ilaha illallah, maka dia masuk surga. Walaupun sebelumnya kayak apa modelnya, yang penting akhir ucapannya la ilaha illallah, masuk surga. Ada di antara para habaib ya, yang masa-masa sekarang ini mereka diuji. Aslinya ini ujian bukan untuk mereka, ini ujian untuk kita. Dengan ujian ini Allah ingin tahu, padahal Allah Maha Tahu. Dan Allah ingin menampakkan mana yang benar-benar cinta kepada mereka, mana yang bukan. Mulai tampak. Ada yang meragukan, betulkah Habib sudah tes DNA agak hati-hati. Ini calon-calon neraka itu. Yakin, ya Nabi yang bilang, bukan saya. Yang bilang Nabi. Karena itulah kalau Anda gak punya ilmu urusan ini, atau masih kurang kuat iman, jangan buka sosmed urusan masalah-masalah. Khawatir ketarik, walaupun Anda nggak ngomong, hati Anda ragu, hati-hati. Allah tahu hati Anda. Di sini Anda diuji oleh Allah. Diuji oleh Allah. Nabi bersabda, "Lau anna rajulan sofana bainar rukni wal maqam." Seumpama seseorang itu sering sholat antara rukun Yamani dan maqam Ibrahim, artinya sering umroh, sering haji, pahala besar. Sering haji, sering umroh, pahala besar. Wasoma wago, dia senang puasa sunnah, senang bangun malam. Wahwa mubghidun ahla baiti, tapi dia benci keluarga. Ini bukan benci lagi, meragukan, apalagi mendustakan, meragu, benci aja. Apa kata Nabi? Adkhalahullahu nar. Allah masukkan dia ke neraka. Gak lihat ibadah. Nabi sengaja menjadikan sifat-sifat mulia itu di awal. Tanda apa? Ini gak ada faedahnya. Apalagi yang jarang sholat. Apa ini yang jarang, gak pernah umroh sama sekali, terus tahu benci ya. Padahal yang dia permasalahkan itu bukan yang sekarang. Datuknya yang dia permasalahkan Imam Ubaidillah, datuk para habaib, yang mana kalau kita ngerti itu Soleh Tanggur, Habib Ali Habsyi di Solo, Habib Bakar Gresik, Syarif Hamid, itu yang hadir puluhan ribu. Apakah hanya segelintir orang terus kita mempercayai sendiri itu daripada yang puluhan ribu? Tidak mungkin yang jutaan itu tertipu dengan sebab hanya beberapa orang. Cuman tadi ini hanya ujian untuk kita. Apakah kita berpaling dari rombongan yang besar ini? Al-Habib Abdurrahman As-Segar, beliau mengatakan di pemakaman Bashar yang sekarang masyhur dengan Zambal. Zambal itu puluhan ribu wali yang dikubur situ. Kata beliau, di masa beliau itu mengatakan di makom Zambal 80 rajanya wali dikubur situ. Dan semuanya hampir habaib situ. Nah kalau yang ujungnya didustakan terus mereka kayak apa? Berarti kan mendustakan yang sekarang. Kalau yang ujung dia dustakan berarti yang sekarang-sekarang ini anaknya siapa ya? Hati-hati. Padahal ini wali-wali semua, Pak. Hati-hati ya Allah. Ketarik ini hati-hati ya.
Sehingga dalam hal ini harus kita awas diri. Ya. Yang disebutkan ada seorang habaib yang dia waktu pengajian yang mengucapkan ada hadis, "Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah," langsung meninggal. Masya Allah. Bis baca la ilaha illallah meninggal. Kata yang lain lanjutkan, dakhalal jannah, masuk surga. Yang hadir bilang dakhalal jannah, melanjutkan hadisnya. Ini orang seperti ini terus kita ragukan. Terus kita kayak apa? Nasab kita ini sudah jelas apa enggak? Kita meragukan yang mana Nabi sudah bersabda, kullu nasabin wasababin yanqati yaumal qiyamah. Nanti kalau sudah dekat hari kiamat, semua nasab itu terputus. Kenapa? Karena banyak perzinahan, banyak yang lahir di luar nikah. Sehingga malu mau bilang saya bin ini, malu karena nggak jelas binnya. Kalau di Malaysia ini masih bangga pakai bin. Kita Indonesia jarang pakai bin itu jarang kita. Ya. Nanti di hari akhir semuanya terputus. Illa nasabi, jadi nasabku gak terputus sampai hari kiamat. Kenapa? Walaupun rusaknya zaman, masih ada yang melaksanakan nikah secara syar'i. Walaupun sudah zaman Dajjal muncul. Ini jaminan Nabi untuk dzurriyyah. Terus kita mendustakan kayak apa? Hati-hati. Dan dzikir la ilaha illallah ini sangat-sangat besar faedahnya. Bahkan disebutkan bahwasanya tidak ada yang lebih manfaat untuk pembersihan hati dan menghilangkan keraguan-keraguan di hati akan akhirat, ya, yang lebih faedah daripada la ilaha illallah. La ilaha illallah ini sangat besar faedahnya. Bahkan disebutkan seorang sahabat mengatakan, aku pernah duduk-duduk bersama Nabi dan aku hitung beliau membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah 70 kali. Itu sambil ngobrol, Pak. Jadi la ilaha illallah. Saya sering mendengar ceramah Habib Umar bin Hafid. Nah, saya ikutin di Telegramnya pengajian beliau, ceramah beliau. Itu sering la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa? Karena pengen akhir umurnya la ilaha illallah. Disebutkan di antara datuk daripada guru kita Habib Muhammad bin Idrus Al-Haddad, yaitu Muhammad bin Idrus bin Husin bin Muhammad bin Thohir bin Umar bin Abu Bakar Al-Haddad ini di masanya terkenal abad ahli tarikh, paling ahli ibadahnya orang tarikh itu beliau. Kenapa? Karena senang la ilaha illallah. Jadi sampai masuk kamar kecil tuh gigit dulu bibirnya biar gak dikit. Masuk keluar la ilaha illallah, saking senang. Sampai angkatkan putrinya tazawwaj la ilaha illallah, sampai saking seringnya la ilaha illallah, sampai setiap ucapan itu pasti terselip. Kenapa? Mengharap akhir ucapannya la ilaha illallah. Karena yang dikejar itu, yang sampai kejar sekarang cuma tadi husnul khotimah. Bahkan arti ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Itu artinya ya Allah bi kalimah la ilaha illallah. Artinya ikhtimna biha, bi kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, akhiri kami, tutup kami dengan la ilaha illallah. Ya Allah biha, ya Allah dengan akhiri kami dengan kalimat la ilaha illallah. Kalau memang nggak bisa, bi husnul khotimah, ya minimal husnul khotimah lah, minimal. Paling tinggi itu la ilaha illallah, paling tinggi. Dan itu untuk siapa? Untuk yang sering mikir la ilaha illallah. Karena Nabi sudah bersabda, yamutul mar'u ala ma 'asha 'alaihi. Seorang itu meninggal menurut kebiasaan dia waktu hidup. Seseorang itu akan meninggal menurut kebiasaan dia waktu hidup. Yamutul mar'u ala ma 'asha 'alaihi. Tergantung. In kana khair fa khair, kalau baik ya baik. Apabila kalau buruk ya buruk. Sehingga di sini harus kita sering-sering berzikir, ya khususnya la ilaha illallah. Dan ini tidak menafikan dengan ucapan Imam Nawawi dalam kitab Al-Azkar bahwasanya paling afdolnya zikir itu kalamullah, itu Al-Quran.
nggak menafikan itu. Intinya orang kalau baca Quran terus bisa jadi dia ada waktu jenuhnya, waktu ininya. Nah ini pakai la ilaha illallah. Karena itulah setiap zikir itu seperti vitamin. Gak bisa kita milih cuma satu, nah. Tapi semuanya punya khasiat yang gak terdapat pada yang lain. Zikir yang banyak disebutkan oleh Imam Ibn Athaillah As-Sakandari mengatakan, alim wujudal malal minka. Allah tahu engkau itu wahai manusia punya sifat bosan, punya sifat jenuh. Falawwana laka ta'at. Karena itulah Allah membuat untuk engkau bermacam-macam bentuk ketaatan. Gak cuman sholat, gak cuman zikir, gak cuman belajar, gak cuman baca Quran, ada banyak. Sehingga dari ibadah satu pindah ibadah yang lain. Faida farauta fansot. Kalau engkau sudah selesai ya Muhammad dari ibadah yang satu, fansot, berdiri lagi untuk ibadah yang kedua. Sehingga pesan daripada guru kita Abu Yazid Bahar Hafidhullah itu apa? La roha fid dunia. Gak ada istilah di dunia, gak ada. Nanti istilah nanti dikubur. Sekarang waktu capek-capeknya. Selesai ngajar saya ini cari ada nggak yang bisa dikerjakan untuk manfaat orang, manfaat keluarga dulu, anak istri yang manfaat untuk mereka, baru tangga baru ini. Intinya jangan sampai ada waktu kosong Anda nggak ada faedahnya. Dan ini merupakan pesan yang simpel tapi sangat manfaat. Semoga kita semua termasuk orang-orang yang mendengarkan suatu nasihat dan mengikutinya dengan sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadinah muswalihan al-fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salamatan fid dunya wa afiyatan fil akhirah wa rizqan fil wa fatan fil wa tawfatan qablan wa rahmatan dalam maut wa fatan ba'dal maut. Allahumma inna lana fi shukalatin wa naqsin wa rabbana Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal Rabbana fil anwari wa lakina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin. Allahumma innaka ala kulli syai'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة نبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا
وطالبتنا من يومنا إلى يوم القيامة يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتوب علينا توبة توزيل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي فاسمع وهنا وجودا منا لسان منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور صلى وسلم ربي عليه بحد الحمل وآله وصحبه عدد شيخ صحبي والحمد لله بالبدء والتناهي حمدا كثيرا دائم مع عبد النسائي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك قبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.